السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ اموركم بخير؟ ان شاء الله تكونوا مزيانين. المهم، بعض اللقطات هنا في مراكش، الناس باقيين كتبات في الزنقه. انا هذه في الحديقة ديال اللي في الازدهار في الفضل، الناس باقيين ضاربين الخيام هنايا. باقا الناس كتخاف، باقيين ديك الضريبات اللي كيضربوا بعدا كيكونوا مجهدين. كاينه العمارات والناس باقا كتخاف مساكن. حنا راه 3 ايام حنا كنعسوا في الزنقه، البارح دخلنا للدار. مراكش باقا مرة مرة كتهز، بعد ساعات كنحسوا بهم، بعد ساعات لا. حنا الحمد لله كنشكر الناس كاملين اللي سقساو فيا واللي اتصلوا بيا واتصلوا بالعائلة ديالي كيسولوا عليا كاملين، كنشكركم بزاف بزاف. حنا الحمد لله لطف الله بنا في داك الليله، ومن بقينا بالروح راه الحمد لله الله كيبغينا، والله يرحمنا، الله يرحم هذوك الناس اللي ماتوا في الجبل، والله يرحم داك الناس اللي ماتوا في الجبال. والحمد لله المساعدات خدامين بفضل الله سبحانه وتعالى. زعما الشعب المغربي راجل بمعنى الكلمة. وهاد الحديقة هذه راه كانت عامرة بزاف، الوخا الناس نقصوا منها كيف كانت، ولكن باقي الناس كتبت على برا، والحمد لله الله يلطف بينا.